السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر أحمد العبد من قناة دروس عالمية أونلاين. إن شاء الله هنكمل مع بعض اللي إحنا بدأناه من شرح وحل كتاب المعاصر للصف الثاني الإعدادي. هناخد النهاردة Unit 2 Lessons 5 and 6. هنقرأ الكلمات، هنتعرف على النطق الصحيح، هنشرح الجرامر بالتفصيل، هنعلق على كل التريكات اللي ممكن تقابلنا، هنقرأ نصوص الريدنج ونصوص الليسننج، ونتعرف على أسهل طريقة نحل بيها سؤال الديالوج وسؤال الباراجراف اللي معظمنا بيشتكي منهم. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس وتدعي أصحابك هم كمان، لان ده اكبر دعم لينا علشان نستمر. ويا سلام كمان لو تشير الفيديو لاصحابك، يبقى كتر الف شيرك. يلا بينا نبدا مع اول حاجه، اهم كلمات. هقرا كل كلمه مرتين. congratulations، هي كلمه طويله لكنها سهله. congratulations. congratulations. conversations. conversation. خلي بالك الكلمتين الطوال دول عشان تحفظهم اسهل حاجه ليهم اسهم مقاطع، يعني هنا كون great you، وده في النقطه لوحدها lations. يبقى انت كده قسمتها لاربع مقاطع. conversation. يبقى اي كلمه طويله سهوله حفظها انك تقسمها لاكتر من جزء. نكمل الكلمات بتاعتنا. respond. respond. news. news. pity. pity. empathy. empathy. interview. interview. excited. excited. هناخد باب كويس على اهم كلمات اللي قرأناها دلوقتي. جايب لي خمس كلمات في الليسته، جايب لي اربع جمل، عندي كلمه زياده. عشان نحل صح اقرا الكلمات افهم معناها، بعد كده اقرا الجمل وشوف الكلمه في المكان المناسب. كلمه نيوز معناها اخبار. empathy يعني تعاطف. conversation محادثه. respond يعني يرد او يجيب. interview مقابله شخصيه. نمبر 1. I have a or an for a new job today. أنا عندي إيه النهاردة للوظيفة الجديدة بتاعتي؟ طالما قال لي وظيفة جديدة يبقى على طول interview. Number 2. We offered him a drink but he didn't. إحنا عرضنا عليه إن هو يشرب مشروب لكنه طبعا he didn't respond، لكنه لم يجيب أو يرد علينا. يبقى هنا ديت number 2. Number 3. You should show يجب أن تظهر to poor people. يجب أن تظهر إيه إلى الفقراء اللي هم الناس الفقراء، طبعا أظهر ليه التعاطف معاهم هنا empathy. Number 4. Well done طارق، أحسنت يا طارق. That's great. طبعا هنا that's great news، إنها أخبار إيه عظيمة، ممكن نجاح أو تفوق وهكذا. نكمل نطق كلمات. lesson 5. check. check. السي اتش منطقة تش. check. pass. pass. sorry. sorry. bank. bank. coach. coach. worry. worry. طبعا الاي اي دي لما عاوز اجيب الفعل ماضي بحول الواي الى اي اي دي. soon. soon. hope. hope. lesson 6. miss. miss. introduce. introduce. system. system. recently. recently. suitable. suitable. dear. dear. prepare. prepare. term. term. تصريفات الأفعال غير منتظمة. hear. heard. heard. خلي بالكوا ضفنا حرف دي فقط، مش عشان آخرها إيه، لا ده فعل غير منتظم ليه شكل خاص بيه. sell. sold. sold. نكمل بعد كده study these definitions تعريفات. empathy اللي هو التعاطف. the ability to understand how someone feels، القدرة على فهم كيف يشعر شخص ما. لما اقول that's او it's a pity انه من المؤسف او من المحزن يعني. something you say to show you feel sad about something، شيء بتقوله لما بتشعر انك حزين تجاه شيء ما. الفوكابلر ستادي دراسه كل ما يتعلق بكلمات. السينونيمز والانتونيمز المرادف والمضاد. كلمه كلاودي معناها مليء بالسحب يعني مغيم يعني. السينونيم او المينينج المرادف بتاعها يعني دارك او gloomy.
عكسهم الانتونيم او الاوبوزيت clear صافي او نقي. useful مفيد بتساوي good او helpful، وعكسهم useless غير مفيد. married متزوج عكسها single أعزب أو غير متزوج. funny مضحك بتساوي comic أو amusing، وعكسها serious جاد. البريفكس والسافكس حروف البادئة اللي هي بريفكس، والسافكس حروف نهاية. حرفين اللي هم اليو ان لما اجيبهم في أول الكلمة تعطي عكس المعنى، زي كلمة unsuitable غير مناسب، إذا كلمة suitable معناها مناسب. unmarried غير متزوج، كلمة married متزوج. البريفكس او السافكس بقى اللي هو الاي ان جي لما اجيبها في اخر كلمه تحول الفعل الى اسم، زي كلمه greeting تحيه، لان كلمه greet يحيي. اي او ان لما اجيبها في اخر كلمه تحول الفعل الى اسم، زي كلمه congratulation تهنئه او تهانينا. نحل كام سؤال على الفوكابلري ستادي اسئله تشوز. نمبر 1. I remember him as a very serious boy. انا فاكر ان هو كان ولد ايه جاد جدا. The antonym of the word serious مضاد كلمة serious. طبعا serious يعني جاد ما بيهزرش يعني، يبقى عكسها funny مضحك. Number 2. The sky is unclear السماء غير صافية. This means it is معنى الكلام ده ان هي ايه؟ بدل غير صافية يبقى هي cloudy يعني مغيمة. Number 3. To turn the verb congratulate into a noun عشان تحول الفعل congratulate يهنئ إلى اسم، ويقاد هنضيف إيه؟ I O N يبقى congratulation. تمام. نمبر 4. سماح is single سماح ديت يعني إيه؟ غير متزوجة. This means she is معنى الكلام ده إن هي unmarried غير متزوجة. ناخد بعد كده general notes on reading and listening ملاحظات عامة على القراءة والاستماع. كلمة miss وكلمة miss الأولانية بالآي بنكسرها شوية نقول ميس، ديت معناها يفتقد شخص يعني حد وحشه يعني. I miss my uncle he has been in Paris for long. أنا بفتقد عمي يعني وحشني عمي لأن هو في باريس بقاله فترة طويلة. ممكن كلمة miss تبقى يفشل أو بيخطئ الهدف، يعني مثلا بيضيع ضربة جزاء وهكذا. مثلا he tried to score a goal هو بيحاول أو هو كان يحاول أن يحرز هدف but he missed it لكنه ضيعه أخطأ المرمى. كلمة miss ممكن معناها يفوت وسيلة مواصلات، يعني ما لحقش الأتوبيس أو القطر مثلا. he came late هو وصل متأخر because he missed the bus لأنه فات الأتوبيس. لكن كلمة miss معناها فوضى ورطة مأزق. لما أقول مثلا when I came home عندما عدت إلى المنزل I found the kitchen in a mess أنا وجدت المطبخ في فوضى. he always gets me into a mess هو دايما بيوضعني في ورطة أو في مأزق. الفرق بين كلمة so وكلمة such. طبعا so بيجي وراها صفة بمعنى جدا، تمام كده. لما اقول مثلا the party was so exciting الحفلة كانت ايه؟ كانت مثيرة جدا وشيقة جدا. such بيجي بعدها وان واجيب بعدهم صفة، وطبعا بعد الصفة بتيجي الاسم لان هنا الصفة تصف الاسم وتأتي قبله. طبعا اسم مفرد يعد لان في او ان. it was such an exciting party يعني انه ايه او يا له من ايه؟ من حفل يعني مثير وشيق. كلمة pass وكلمة succeed in الاثنين معناهم يجتاز أو ينجح. كلمة pass يجتاز اختبار لا يأتي بعدها حرف جر، فلما أقول I've passed my math exam أنا نجحت في اختبار الرياضيات بتاعي. succeed in ممكن يجي وراها اسم أو فعل في ing معناها ينجح فيه. مثلا I've succeeded in my math exams أنا نجحت في اختبار الرياضيات بتاعي. ال important expressions and prepositions التعبيرات الهامة وحروف الجر الهامة. أهم التعريفات get better يتحسن. great to see you سعيد لرؤيتك. it's a pity إنه من المؤسف. how is it going at كيف تسير الأمور فيه. show empathy يبين التعاطف. have an interview لديه مقابلة شخصية. do an interview يجري مقابلة شخصية، ده الشخص اللي بيقوم بإجراء الإيه؟ المقابلة. ممكن نقول صاحب المصنع صاحب الشركة. that must be difficult لابد وأنه صعب. do hours of homework يقوم بأداء ساعات من الواجبات المنزلية. how are things كيف هي الأحوال. guess what خمن ماذا. طيب البروبوزيشنز أهم حروف الجر. happy for سعيد من أجل. prepare for يجهز لي. congratulations on يعني تهانينا
ممكن اجيب بعدها اسم او فعل في ing. respond to يرد على. ناخد بعد كده السكيلز، اهم المهارات عندنا reading and listening، مهارة القراءة والاستماع. هناخد اول نص عندنا في lesson 5، نص خاص بالاستماع. الديالوج الاولاني بين علي اند ياسر. علي بيقول لياسر ايه؟ هاي ياسر، are you coming to football practice on Thursday؟ هل هتيجي تدريب كرة القدم يوم الخميس؟ ياسر قال له اوه هلو علي، no I can't come this week، مش هقدر اجي الاسبوع ده. My granddad is in hospital again، جده في المستشفى مرة أخرى. I have to look after my little brothers، أنا طبعا مضطر إن أنا أعتني بإخواتي الصغيرين. while my mom goes to visit him، بينما ماما تذهب إلى زيارته. لما ماما تروح تزوره أنا بهتم بإخواتي الصغيرين. علي بيقول له I'm sorry to hear that، والله أنا زعلان، أنا آسف إن أنا سمعت الكلام ده. I hope he gets better soon، أتمنى له يتحسن قريبا. It's a pity that you can't come، يعني ده شيء مؤسف إنك مش هتقدر تحضر. Maybe see you next Thursday then، يعني احتمال see you أراك next Thursday الخميس القادم حينئذ. ياسر رد عليه وقال له thanks علي، شكرا لك يا علي. ياسر بيكلم علي بيقول له هاي علي guess what، بيقول له خمن يا علي انا فين دلوقتي. I am in the football team، انا في فريق كرة القدم. The coach told me after football practice last night، المدرب اخبرني بعد تدريب كرة القدم الليلة الماضية. علي قال له well done ياسر، احسنت يا ياسر. That's great news، دي اخبار عظيمة. هنا بتكلم سلمى بتقول لها هلو سلمى، كيف حالك يا سلمى؟ How are you؟ مرحبا سلمى، كيف حالك؟ Great to see you، يعني إنه من الجميل أو أنا سعيدة لرؤيتك. How is it going at، يعني أي الأخبار، الدنيا ماشية إزاي، يعني كيف تسير الأمور. Your new school، في مدرستك الجديدة. Are you enjoying it، هل أنت مستمتعة بها؟ سلمى قالت هلو هنا، great to see you too، يعني شيء جميل إن أشوفك أيضا. The new school is really hard، المدرسة الجديدة يعني فعلا صعبة. I don't know anyone، مش عارفة أي حد. And I feel everyone is much cleverer than me، وبشعر إن كل الناس أشطر مني. I have to do hours of homework every night، مضطر إن إيه أقوم بعمل واجبات يعني كل ليلة لعدة ساعات. أنا بتقول لها that must be difficult، ده أكيد صعب. But don't worry، ما تقلقيش. I am sure things will get better، أنا متأكد إن الأمور هتتحسن. You were always the best student in our class، أنت دايما كنت أفضل طالبة في الفصل بتاعنا. بعد كده هنا بتكلم هدى. هنا بتقول لها هاي هدى، how are things، ايه الاخبار. هدى بتقول لها هلو هنا، fine thanks، يعني بخير شكرا لك. I passed my English exam، انا نجحت في امتحان الانجليزي. هنا قالت لها congratulations، تهانينا. I'm so happy for you، انا سعيده ليك. Everyone knows that a really difficult exam، الناس كلها كانت عارفه ان ده فعلا امتحان صعب. جه دورنا دلوقتي مع حل اسئله على الجزء الخاص بكلمات. نمبر 1، You should not to your teacher's advice، يجب انك تعمل ايه بالنسبة لنصيحة المدرس بتاعك. طبعا يجب ان انا ايه respond، طبعا يعني ارد او استجيب لنصيحة المدرس بتاعي، لان worry يعني يقلق، miss يفتقد، refuse يعني يرفض. Number 2، when someone passes their exam، لما شخص ما بينجح في الامتحان بتاعه we say بنقول له to him، طبعا بنقول له ايه لما ينجح؟ congratulations، تهانينا، الف مبروك. Number 3، Today I have an important for the new job، النهارده انا عندي ايه مهم للوظيفه الجديده. بدل وظيفه جديده يبقى على طول interview، يبقى مقابله شخصيه، لان view معناها رؤيه او منظر، review مقال نقدي، revision مراجعه. Number 4، it's a or an that she didn't come. It was a fantastic party، والله ده شيء إيه ان هي لم تأتي او لم تحضر. يعني it was a fantastic party، ده كانت حفلة رائعة. يبقى هنا it's a pity، يعني يا للأسف ان هي ما حضرتش. Number 5، yesterday بالأمس I got up late، استيقظت متأخر. So I the school bus، لذلك أنا إيه؟ يبقى هنا I missed، بدل أنا صحيت متأخرة أنا فاتني كده الإيه الأتوبيس بتاع المدرسة. Number 6، I am not the room with my brother، طبعا هنا بقول I am ايه؟ I am sharing the room، انا بتشارك الحجرة بتاعتي مع اخويا، يعني احنا الاتنين في حجرة واحدة. Number 7، well done ياسر، احسنت يا ياسر. That's great، طبعا that's great news، دي اخبار ايه؟
عظيمة، ده اللي قال له أحسنت في الأول. نمبر 8. I have some good news. أنا عندي أخبار جيدة أو بعض الأخبار الجيدة. to أيضا. نقط what، يعني بيقولوا حذر فذر إيه هي؟ خمن، يبقى هنا guess what. تمام. نمبر 9. After the football match، بعد مباراة كرة القدم، the not told the goalkeeper to train well. مين اللي أخبر حارس المرمى إنه يتدرب كويس؟ طبعا أكيد the coach المدرب، لأن كلمة جارد حارس، نيرس ممرضة، ريفري اللي هو الحكم. نمبر 10. I was very not to know my exam results. أنا كنت إيه عشان أعرف نتائج الامتحان بتاعتي؟ طبعا أنا كنت متحمس عشان أعرفها، يبقى هنا إيه؟ I was excited، يبقى letter B، متشوق لنتائج الامتحان. Number 11. The expression not means، التعبير اللي هم في الاختيارات ديت معناه something you say، شيء بتقوله to show لكي تبين you feel sad about something، انك بتشعر بالحزن تجاه شيء اخر او شيء ما. طبعا هنا it's a pity، يعني يا للاسف. Number 12. The ability to understand how someone feels is called، القدرة على فهم كيف يشعر شخص ما بنسميها ايه؟ طبعا هنا empathy، يعني بتتعاطف معاه، بتحس بالمشاعر بتاعته يعني. لأن respond يرد أو يجيب، system نظام، wedding حفلة زفاف. Number 13. I have not my English exam I'm really happy. يبقى هنا ايه؟ I've succeeded، لو جبتها كنت جبت هنا بعد نقط in، بدل ما فيش in ما اجيبش succeeded، انما اقول I've passed، لقد نجحت، لان ديت ما بيجيش وراها حرف جر. اجتزت امتحان الانجليزي عديت منه يعني، وكان الامتحان ايه؟ فعلا، او انا كنت فعلا سعيد. Number 14. He not an interview online for a new job from his house. عايز يقول ان هو عمل ايه؟ مقابله شخصيه اونلاين، الوظيفه الجديده بتاعته من المنزل بتاعه، يبقى هنا he had an interview letter A. Number 15. My uncle had an accident last month. عمي يعني حدثت له حادثه الشهر الماضي. But now he is not better، لكن دلوقتي هو بيشعر بتحسن، يبقى ايه؟ يبقى he is getting better، يعني بيتحسن. ناخد بعد كده الجزء الخاص بالمهارات، جزء السبيكينج التحدث، مهاره التحدث. responding to news، ازاي استجيب للاخبار. لو اخبار جيده بقول استجابتي لها بتبقى well done، احسنت صنعا. that's great news، تلك اخبار رائعه. congratulations، تهانينا. طب لو اخبار سيئه bad news اقول I'm sorry to hear that، انا حزين لسماع ذلك. that must be difficult، من المؤكد انه شيء صعب او شيء شاق عليك. او it's pity، واجيب وراها جمله كامله، انه من المؤسف ان. نحل سؤال دايلوج على الجزء اللي فات، وزي ما اتفقنا قبل كده لما اجي احل الدايلوج اول حاجه زي ما ظهر قدامك دلوقتي بكتب خطوات تكوين السؤال: اداه استفهام، فعل مساعد، فاعل، فعل اساسي، تكمله. الخطوه الثانيه بقرا العنوان بتاع الدايلوج. ليه؟ بيعرفني الدايلوج بيتكلم على ايه. واللي عادل talks to سامي about great news، عادل بيتكلم مع سامي عن الاخبار العظيمه بتاعته. الخطوة الثالثة بقرأ الديالوج بالكامل من غير ما أحل ولا كلمة عشان أعرف التفاصيل بتاع الحوار اللي دار بينهم. الخطوة الرابعة أبدأ أقرأ سؤال وإجابة عشان أبدأ أحل. عادل بيقول له هاو ار يو، وطبعا بيقول له هنا عادل يتكلم مع سامي على أخبار إيه عظيمة. هاو ار يو، كيف حالك؟ قال له I'm fine. وسأله سؤال قال له fine thanks، بخير شكرا لك. I have good news، أنا عندي أخبار جيدة. يبقى كده هيسأله هنا كيف حالك، فممكن يقول له إيه؟ How are you feeling؟ يعني كيف تشعر، أو ممكن يقول له How are you برضه تنفع. قال له I have good news، أنا عندي أخبار جيدة. قال له really، فعلا. سأله سؤال قال له I bought a new car yesterday، اشتريت سيارة جديدة بالأمس. إذا هيقول له ما هو الخبر الجديد؟ هيقول له إيه؟ What is it؟ إيه هو الخبر؟ قال له اشتريت سيارة جديدة. سامي قال له Who bought it for you؟ مين اللي هيشتريها لك؟ أكيد طبعا باباه. قال له هنا my father، بابا إيه اشتراها لي. قال له that's great news، أخبار جيدة، اخبار عظيمه. How much is it؟ هي العربيه بكام؟ فرد عليه رد معين قال له do you think it is expensive؟ هل تعتقد ان هي غاليه؟ طبعا هنتكلم في عربيه دلوقتي، يبقى ممكن اقول له ايه بقى؟ اقول مثلا it's، واروح كاتب له مثلا ايه؟ وليكن يعني حاجه تكون متواضعه كده 600,000، يعني 600,000 جنيه مثلا. تمام. فقال له do you think it is expensive؟ هل تعتقد انها غاليه؟ طبعا بالاسعار ديت اللي موجوده دلوقتي طبعا دي مش غاليه، فممكن اقول له no I don't think سو. طبعا لو جاب عربيه جديده ب 600,000 دلوقتي تبقى لقطه بالنسبه له. ناخد بعد كده جنرال اكسرز، تمارين عامه، lessons 5 and 6.
اول سؤال سؤال الديالوج، وزي ما اتفقنا بنكتب خطوات تكوين السؤال، حفظناها بقى كتير، قلناها كتير جدا. اداه استفهام، فعل مساعد، فاعل، فعل اساس، تكمله. الخطوه الثانيه، بقرا العنوان واللي باسم اسكس وفاء about her exams. باسم بيسال وفاء على الامتحانات بتاعتها. الخطوه الثالثه، اقرا الديالوج بالكامل من غير ما احل ولا كلمه. وبعد كده الخطوه الرابعه، ابدا اقرا سؤال واجابه واحل. باسم بيقول لها هالو وفاء، هاو ار ثينجز، ايه الاخبار؟ فرد عليها تقول له ايه؟ طبعا لما حد يقول لي ايه الاخبار بكل بساطه ممكن اقول له فاين مثلا، بخير. ادي اجابه كلمه واحده وتاخد درجه كامله. وات اباوت يو، طب وانت؟ طبعا هيقول لها، ممكن يقول لها ايه برضه، ممكن يرد نفس الرد على فكره. يقول لها فاين، وبعد كده يكتب مثلا ايه؟ فاين ثانكس، يعني بخير شكرا لك. I have passed my exams، انا نجحت في الامتحان بتاعتي. طبعا لما حد يقول له خبر كويس وجايب لي علامه تعجب، اكيد طبعا هقول له، ممكن اقول له احسنت، بس الافضل ممكن اقول له congratulations. congratulations تهانينا. فباسم قال لها thanks، شكرا لك. وراح طبعا سالها سؤال، فردت عليه قالت له مي، انا I passed but with low marks، انا نجحت برضو لكن درجاتي منخفضه شويه. يبقى كده يقول لها طب وانت عملت ايه؟ what about you يعني ماذا عنك، يعني انا برد عليها السؤال برضو. I'm sorry to hear that، طبعا الخبر بالنسبه له يعتبر حزين، انا والله زعلان اني سمعت الكلام ده. وسالها سؤال او هي سالته سؤال. باسم قال لها you should study hard next year، يجب ان تجتهد في المذاكره العام القادم. اكيد طبعا هتطلب منه نصيحه، ماذا يجب عليها ان افعل؟ طبعا هتسال عن النصيحه يبقى وات. رقم اتنين، فعل مساعد هيبقى should، لان الفعل الناقص بيعمل عمل الفعل المساعد. what should، وطبعا اليو هتبقى I. what should I، وبعد كده ممكن اكتب ايه؟ do. ماذا يجب ان افعل؟ لا يجب ان تجتهدي العام القادم. قالت له thanks for your advice، شكرا لنصيحتك. ناخد بعد كده سؤال تشوز نمبر 1. I'm looking to meeting you in the summer، انا اتطلع لرؤيتك في الصيف. يبقى هنا I'm looking forward to meeting you، لان look forward to يتطلع الى بيجي وراها فعل في ing. نمبر 2، well done علي، احسنت يا علي. That's great دي تعتبر ايه؟ That's great news، ده اخبار عظيمه. نمبر 3، when you have a or an you can imagine how other people feel. لما يبقى عندك ايه انت تقدر تتخمن يعني او تقدر تتخيل يعني كيف يشعر الناس. يبقى لما يبقى عندك تعاطف بالنسبه لهم يبقى هنا empathy. تمام. نمبر 4، our manager المدير بتاعنا the interview for many people online، المدير بتاعنا عمل مقابلة شخصية لناس كتيرة اونلاين. يبقى ايه؟ يبقى did the interview، يبقى هنا letter B، لان المدير هو اللي قام بيها يبقى did. نمبر 5، I'm sorry about your accident، والله انا حزين، انا اسف للحادثة بتاعتك. I hope you will not better soon، اتمنى انك تخف او تشفى قريبا، تتحسن قريبا. يبقى اسمها ايه؟ get better soon. Number 6، it's important to not empathy when your friend has، من المهم انك تظهر التعاطف يعني لما زميلك يبقى عنده حادثة. يبقى هنا ايه؟ show empathy، يظهر التعاطف. Number 7، I arrived at the bus stop late، انا وصلت الى المحطة متأخر. so I the bus، لذلك ايه؟ I missed the bus، انا كده فاتني الاتوبيس. Number 8، not the middle of the picture، في منتصف الصورة we can see a man on a bicycle، احنا شايفين الراجل ايه؟ راكب دراجة. انت بتقول فين؟ في منتصف الصورة. كلمة middle بتاخد in the middle of. Number 9، there are many not places to visit there، في طبعا أماكن مذهلة رائعة إنك تزورها. The trip is in March and I can't wait، الرحلة في شهر مارس وأنا مش قادر أنتظر. طبعا هوصف المكان وهو مذهل بيسبب لنا الدهشة يعني، يبقى هنا صفة فيها ing amazing، لأن مسبب الشعور ومسبب الإحساس بنجيب صفة فيها ing. اللي بيتأثر بالإحساس والشعور ده بنقول عليه صفة زائد ed، يعني مثلا تقول I am amazed، أنا مندهش. لكن المكان amazing مدهش. Number 10، Mr. Nader is not a good science teacher. I really love him. مستر نادر يعتبر ايه؟ يبقى not such a good، لما جاب لي a او an وجاب لي صفه وبعد كده اسم بجيب such. بعد كده complete a sentence with the correct form of the words in brackets، كمل الجمله بالشكل الصحيح للفعل بين قوسين او الكلمه اللي بين قوسين. Number 1، the friends are smiling happy، الأصدقاء بيبتسموا إيه؟ عايز أقول لك بسعادة. يبقى إيه؟ يبقى happily، حولت الواي إلى I وضفت إلى واي. Number 2، the pilot usually flies planes، الطيار بيطير الطيارة
او الطائرات. now دلوقتي he speaks on the phone، دلوقتي هو بيتكلم في التليفون. وبقول لك now الان، يبقى هنا is، واجيب بعد كده speaking، حدث يتم اثناء الكلام، يبقى am is are ing. نمبر 3، never speak loud، طبعا لا تتحدث ابدا بصوت عالي، يبقى ايه؟ يبقى loudly. نمبر 4، she is looking forward to pass her exams، طبعا look forward to بيجي بعدها ايه؟ فعل فيه ing، يبقى هنا passing. اخر سؤال عندي write an email of about 90 words، اكتب ايميل من 90 كلمه. طبعا متجاوب في اخر الكتاب، اقراه، خد منه افكار، اكتب باسلوبك. وخلي بالك عندك ثلاث افكار رئيسيه: from و to subject. from يعني من، بيجي جنبها الراسل. to الى، المرسل اليه. subject الموضوع، بتكتب الموضوع بيتكلم عنه، تكتب دير عزيزي فلان اللي هو المرسل اليه، وتبدا تتكلم. فاكرين المقدمه بتاع الايميل؟ how are you، how is your family، وتبدا تتكلم كانك بتتكلم جمل عاديه جدا عن الموضوع بتاعك. خلي بالك الموضوع بتاعه بيقول له ايه؟ to your friend علي congratulating him on his success، بتهني علي على نجاحه. اكتب اسلوبك، بس راعي الحاجات اللي قلت لك عليها قبل كده: اول حرف من الجمله كابيتال، اخر الجمله فيه فول ستوب، سيب مسافه بين الكلمات، ما تشطبش، ما تغلطش في السبيلنج والجرامر، عشان ده كله عليه درجات. احنا كده وصلنا لاخر حلقتنا النهارده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وتشترك في القناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات القادمه ان شاء الله. كان معكم مستر احمد العبد من قناه دروس عالميه اونلاين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.